صاحبي مشيت معاه بيته، ففتحنا البيت كده لقيت صورة العرس معلقة في البرندة. قلت له حسن دي شنو؟ قال لي دي صورة الحادث. فأنا ما داير أخوف زول، لكن اللي قدام الشغلة ماشية كويس يعني. بعدين قال واحد جا لي أبوه قال لي أبوي أنا داير أتزوج. قال لي لقيت المرة؟ قال لي لقيتها. قال لي من الأهل ولا من برا؟ قال لي والله من برا. وشفتها وين؟ قال لي والله يا أبوي شفتها في حفلة. ها؟ قال لي شفتها في حفلة. ساقوا من يده ودى لي أمه. قال لي شايف دي نهاية الحفلات. لأنه يا أخواننا الاختيار الحقيقي قالوا ما تشوفها في حفلة، ما بتشوفها سمحة. والله قالوا مرة واحد مشي حفلة، طبعا يا أخواننا نسواننا ديل يعني في البيت شكل، برا البيت شكل، والله العظيم. ومرتك برا البيت تشوفها سمحة سماح يا أخي. مرات والله في الحفلة إذا الكشافة جهراك ولا بتعرفها، تقعد تشاغل فيها تاني. والله واحدين بعد كتبوا الرقم يمشي قريب كده، كان يلقى المرة يقول لها المفتاح وين المفتاح؟ لأن يعني شكل براو ما شاء الله، تلقاها المكياج ده واللبس التوبة السمح. المرة في البيت الشعر زي بوخ الحلة، اقسم السفنجات اي فرده لون براو يا اخي. عندها قميص تلقى مرسوم فيه طاووس من اللبسان الكثير بقى والدبرق. طبعا قال واحدة عندها مراية في البرندة عمرها ما وقفت فيها ولا شافتها ذاتها. اليوم ديك جات قاطعة كده، بس فجأة شافت روحها، قالت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن. قالت يمكن دي الجنبة دي، لأنه كده كده أشوف الجنبة الثانية. طبعا عاينت الحقيقة يا هالحقيقة، لما انقنعت وعرفت الحاصل قالت المراية ذاتها صينية، صينيات ما بدنا الحقيقة يعني. هاي بعدين طبعا النسوان يعني عندنا الغيرة، الله يقدرك شكر لك مذيعة ولا كدي ولا هناي، هاي يعني تشوف لك مذيعة في التلفزيون، خاصة اخواتنا في النيل الازرق دي يعني زي فاطمة دي، هسه الاستاذة فاطمة دي تشوفها وتقعد تشكر فيها. فمرة واحد ما شايف المرأة، بس شايف في التلفزيون كده، قال يا اخوان والله المذيعة دي سمحة. قال لي قاعد وراه، قالت لي وين السمحة؟ السمحة ويني؟ دي؟ اصلا الله يزعلك دي سمحة؟ والله لو دي سمحة انت ما عندك علاقة بالجمال ذاته. قال لا والله في دي صدقتي. في نوع بعد العرس يمشي سنتين ثلاثة بتمها مسلسلات، تلقيه يقلب ساي في ال digital يا زول. يوم المرة وقفت قدامه قدام التلفزيون قالت لي سألتك بالله الفرق بين انا وبين غادة عبد الرازق شنو؟ قال لها علي الطلاق دي غادة وانت عبد الرازق. واحد قالوا ماشي ليبي ومصري وسوداني، لاقاهم مارد، قال لهم انا حوريكم مستقبل بلدكم في الكورة اللي قدام. بدا بالليبي، قال لليبي ليبيا دي حشيل كاس الامم الافريقية 8 مرات وانت ما حتحضر. الليبي قال قاعد يبكي، 8 مرات كاس افريقيا ما يحضر. عايل للمصري قال لي مصر دي حشيل كاس العالم لكن انت ما حتحضر. المصري قال إيه. السوداني مع شليك قال لي ونحن. المارد قال لي إيه.